السلام عليكم خوتي خواتاتي احبابي وصحابي جمهور قناه بيديغري لوكس. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم جيناكم بمجموعه جديده من الكلاب للبيع بمختلف الانواع بمختلف الاسعار ومن مختلف المدن المغربيه. ولكن قبل ما نبداو ديروا لينا ابوني، ما تنساوش الضغط على الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وإلا كان اخوتي هادشي اللي كنديرو كيعجبكم عاونونا بلي لايك وبلي كومونتير الزوينه ديالكم. وكنبغي نقول ايضا للناس اللي عندهم كلب او مجموعه من الكلاب باغيين يبيعوها فما عليهم غير يرسلوا لنا الصور ديال داكشي اللي باغيين يبيعوا مرفوق بالمعلومات الميسنجر ديالي او الواتساب ديالي، وانا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندوزهم في القناه. نبداو على بركه الله. نبداو اخوتي بهاد النتيوه ديال البرجال، اللهم بارك تبارك الله. وصل عن النبي شي حاجه في المستوى اخوتي، برجيه حره تبارك الله، والدين مستوى قوي. نتوما كلشي قدامكم اخوتي. هذه هي الام ديالها اخوتي، مستوى قوي تبارك الله. وصل على النبي. وايضا اللي بغى ياخذها غادي يشوف حتى الاب ديالها، تا هو مستوى اسطوري تبارك الله. يعني شي حاجه اخوتي ديال المليح، ما كاينش المزاح. السن ديال هاد الكليبه اخوتي 48 يوم، فاكسيني فيرميفوجي بصحه جيده. الثمن ديالها 2500 درهم. اللي عجباتو اخوتي يتصل بالاخ زهير من مدينه الدار البيضاء، الرقم ديالو اسفل الشاشه. عندنا اخوتي هاد التحفه ديال البولدوغ فرونسي، اللهم بارك، بيديغري كارني د فاكسان ديالو، يعني كامل مكمول اخوتي تبارك الله. وصل على النبي شي حاجه في المستوى. نتوما كتشوفوا اخوتي تبارك الله وصل على النبي، يعني بولدوغ فرونسي راس بور بصحه جيده، محب للاعب اخوتي. يعني اكيد اللي غادي ياخدو غادي يدخل ليه واحد الطاقه ايجابيه للدار. السن ديالو اخوتي 6 شهور. الثمن ديالو 6000 درهم. اللي بغاه يتصل بالاخ امين من مدينه الدار البيضاء، الرقم ديالو اسفل الشاشه. عندنا اخوتي هاد الذكر ديال الروط، اللهم بارك، الروط اللي تيجي كرون كاباري، يعني تيكون عالي. يعني كما شفتوا اخوتي كلب حراسه بامتياز، اللهم بارك، بيان دريسي على لاطاك، ديسيبلين في المستوى، يعني كلب قوي ما شاء الله. السن ديال هاد البطل اخوتي عامين. الثمن ديالو 3500 درهم. اللي بغاه يتصل بالاخ حمزه من مدينه سلا، الرقم ديالو اسفل الشاشه. عشاق المالين وشاربوني، جبنا لكم اخوتي هاد البياسه هادي، اللهم بارك، دكير شاربوني اخوتي، ولد كايزر، يعني مالينوا في المستوى اخوتي. نتوما كلشي قدام عينيكم. السن ديال هاد الدكير اخوتي 3 شهور وسيمانه، فاكسيني فيرميفوجي، يعني كلب كامل مكمول. الثمن ديالو 2700 درهم. اللي بغاه يتصل بالاخ عبد الحكيم من مدينه الدار البيضاء، الرقم ديالو اسفل الشاشه. دائما مع الكلاب المعروضه ديال الاخ عبد الحكيم. وهاد الغزاله ديال المالين وشاربوني اخوتي، شوفوا تبارك الله. وصل على النبي اخوتي، شوفوا المالين والحقيقيه، اللهم بارك، يعني اخوتي ما شاء الله مالين ومثالي يا اخوتي. شوف اخوتي اللي باغي يخدم ويخرج فريخات ديال المالين وشاربوني في المستوى فما عليه غير يتوكل على الله. السن ديال هاد النتيوه اخوتي قريبه تكمل 4 شهور، صحه جيده، راكم شفتوا الفيديو.
الثمن ديالها 3000 درهم. اللي بغاها خوتي يتصل بالاخ عبد الحكيم من مدينة الدار البيضاء، الرقم ديالو اسفل الشاشة. اخر كليبه للبيع في المجموعه ديال الاخ عبد الحكيم هي هاد النتيوه ديال الروطه خوتي. اللهم بارك، بصحه جيده، بنيه قويه، راس عريض تبارك الله وصلى على النبي. نتوما كتشوفوا يعني نتيوه في المستوى تبارك الله، عزيز عليها تلعب، فروجيه خوتي نتوما كتشوفوا. والله يسخر اللي غادي ياخدها. السن ديالها خوتي قريبه تكمل 4 شهور. الثمن ديالها 3300 درهم. اللي بغاها خوتي يتصل بالاخ عبد الحكيم من مدينة الدار البيضاء، الرقم ديالو اسفل الشاشة. عندنا خوتي هاد الفريخات ديال الصطاف امريكان، اللهم بارك، كما كتشوفوا تبارك الله وصلى على النبي، بصحة جيدة، بشراسة فطرية، اللهم بارك. كلشي واضح قدامكم الاخوان، هانتم. هذه الصوره ديال لي بارون ديال هاد البورتي اخوتي، نتوما كتشوفوا تبارك الله وصلى على النبي، شي حاجه قويه ما شاء الله. السن ديال هاد الفريخات اخوتي مزيودين لو 5 في لو موا 11 2020. الثمن ديالهم 1700 درهم. اللي بغى شي حاجه يتصل بالاخ مروان من مدينه قنيطره، الرقم ديالو اسفل الشاشه. عندنا خوتي هاد الفريخ ديال الصطاف امريكان تبارك الله، يعني فرخ زوين اخوتي ما شاء الله، فرخ زوين. السن ديال هاد الفريخ اخوتي شهرين. الثمن ديالو 1500 درهم. اللي بغاه والمزيد من الاستفسار يتصل بالاخ عمر من مدينة الرباط، الرقم ديالو اسفل الشاشة. جبنا لكم اخوتي هاد البورتي ديال المالينوا شاربوني، اللهم بارك، شي حاجه زوينه تبارك الله. لي بارون بجوج مشربنين، يعني داكشي اللي كتبغيو اخوتي صراحه، داكشي اللي كتحبوا. شوفوا اللهم بارك اخوتي، شوف فريخات بصحه جيده. كاين واحد العدد مهم بالنسبه للناس اللي باغيين يتقداو، كاين ذكوره ونتيوات، يعني مرحبا بكم اخوتي العزاز، الله يسر لكم. كما كتشوفوا معنا اخوتي هادو هما لي بارون ديال هاد البورتي، اللهم بارك، شي حاجه زوينه مشربنا في المستوى، وكلشي قدام عينيكم. السن ديال هاد الفريخات اخوتي 22 يوم. الثمن ديالهم 2000 درهم. اللي بغى شي حاجه يتصل بالاخ ربيع من مدينه المحمديه، الرقم ديالو اسفل الشاشه. دائما اخوتي مع كلاب المالينوا ومع هاد الذكير هذا ما شاء الله، نتوما كتشوفوا تبارك الله وصلى على النبي، شي حاجه حقيقيه، الله يسخر اللي غادي ياخدو. السن ديالو اخوتي 6 شهور. الثمن ديالو 3000 درهم. اللي بغاه والمزيد من الاستفسار يتصل بالاخ ريان من مدينة الرباط، الرقم ديالو اسفل الشاشة. عندنا خوتي هاد الفيميل ديال البيرجي المون بوالون، يعني زغبة طويلة تبارك الله ما شاء الله خوتي، بالبيديغري ديالها، بوس الكترونيك، كارنيت فاكسان، يعني اخوتي كلبة كاملة مكمولة. زائد اخوتي ان الوالدين ديالها ابطال في المغرب تبارك الله، معروفين. شكون اللي ما كيعرفش فريسكو اخوتي؟
هادي بنت فريسكو، الله يسخر اللي غادي ياخدها. الكليبه ما شاء الله اخوتي مواصفات قويه، بيديغري قويه نتوما كتشوفوا. با هو فريسكو تبارك الله، يعني معروف داخل الوطن وخارج ارض الوطن. السين ديال هاد الكليبه اخوتي عام، الثمن ديالها 12000 درهم. اللي بغاها يتصل بالاخ مروان من مدينه قنيطره، الرقم ديالو اسفل الشاشه. عندنا خوتي هاد البورتي ديال البيرجي المورا سبير اللهم بارك، بقاو فيها غير 3 ديال النتيوات، شي حاجه زوينه، صحه جيده، مستوى قوي ما شاء الله. يعني حتى اللي بغى يشري ان شاء الله الرحمن الرحيم راه غادي يشوف لي باغون ديال هاد الفريخات هادو تبارك الله وصل عن بها خوتي، يعني شي حاجه في المستوى. السين ديالهم اخوتي شهر، الثمن ديالهم 2000 درهم. اللي بغى شي حاجه يتصل بالاخ امين من مدينه الرباط، الرقم ديالو اسفل الشاشه. عندنا خوتي هاد جوج ديال الابطال المشاكسين اللهم بارك، تا هما معروضين للبيع. الريد نوس اخوتي السين ديالو 7 شهور، صحة جيدة، الثمن ديالو 1500 درهم. اللي بغا اخوتي يتصل بالاخ محمد من مدينة والماس، الرقم ديالو اسفل الشاشة. البيرجي اخوتي السين ديالو عام و5 شهور، بيرجي طرافاي اللهم بارك، الثمن ديالو 2000 درهم. اللي بغاه يتصل كذلك بالاخ محمد من مدينة والماس، الرقم ديالو اسفل الشاشة. نختموا الفيديو ديالنا اخوتي بهاد 3 ديال الفريخات من سلالة بينشر، اللهم بارك، شي حاجة في المستوى، صحة جيدة تبارك الله وصل على النبي. الله يبارك لكم اخوتي. السن ديالهم اخوتي 2 و10 ايام، الثمن ديالهم 1000 درهم. اللي بغى شي حاجة يتصل بالاخ محسن من مدينة الدار البيضاء، الرقم ديالو اسفل الشاشة.